لن يحدث ذلك في عهدي أبداً. بتلك الكلمات عبر الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب عن الحرب الروسية الأوكرانية الأخيرة، مؤكداً أن رجل الكرملين فلاديمير بوتين لما كان ليتجرأ على غزو أوكرانيا لو كان هو رئيساً للولايات المتحدة. تصريحاً قد تجده عادياً في ظل كم التصريحات الهائلة التي يطلقها ترامب خلال فترة حكمه وحتى بعد خسارته الانتخابات أمام جو بايدن، لكنه يحمل في طياته مفتاحاً يروي قصة السياسة الأمريكية في آخر عامين، فخروج فوضوي من أفغانستان ومنح طوق نجاة لإيران والاستغناء على أكبر الحلفاء في الشرق الأوسط، معها إفساح الساحة للكثير من الدول لتلعب لعبتها من جديد. الصين باتت أكثر قوة وروسيا لا يمكن إيقافها، وحتى الحلفاء باتوا في قلق على مصيرهم. هل تنازلت واشنطن عن عرشها أم تحولت إلى ببغاء يردد التصريحات دون نفع؟ من يتحكم بمن؟ ومن سيدير التوازنات في العالم بعد اليوم؟ رئيس هو الأكبر في تاريخ الولايات المتحدة، وإدارة تعد بالكثير لكنها لم تنفذ ولم تفشل في ذات الوقت. وحرب بوتين الخاطفة قلبت موازينها في أيام. ماذا يريد بايدن أكثر من ذلك ليتحرك؟ حرب عالمية ثالثة أم صراع نووي؟ أم أنه يلعب دبلوماسياً؟ أسئلة تدور في ذهن نصف سكان الكوكب، ويتساءل النصف الآخر عن الاحتمالات، وتبقى الساحة إلى الآن ممتلئة بالجميع باستثناء واشنطن. فهل هي سعيدة بما يحصل؟ أم أنها هي من تشب النيران في العالم؟ أم أنها تنتظر اللحظة الحاسمة؟ أزمة أوكرانيا ليست الأولى، وفي ذات الوقت لن تكون الأخيرة. فخلال عام واحد يمكن لمخيلة أي محلل سياسي رسم خريطة السياسة الخارجية الأمريكية التي تحولت من التحالفات القوية والدفاعات الاستراتيجية إلى سياسة الإعلام والتصريحات والردود الدبلوماسية. في يناير من العام 2021، وعندما صعد جو بايدن لرئاسة الولايات المتحدة، قال في أول وعوده أن الولايات المتحدة عادت الدبلوماسية إلى قلب سياستها الخارجية. النائب السابق للرئيس باراك أوباما يبدو أنه وصل للكرسي وهو لا يزال على إثر صدمة خروج أوباما، أو بشكل أكبر على وقع سياسة مجهولة لا يعرف معالمها. فكانت البداية بأفغانستان وإيران. فقد أعلن سلفه دونالد ترامب أنه يريد إخراج أمريكا من الحروب إلى الأبد، وهو القانون الذي طبقه بايدن، مؤكدا أنه لن يتراجع عنه، إلا أنه نفذه بشكل فوضوي أكبر. فالحرب الأطول في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية، وهي حرب أفغانستان التي انطلقت عام 2001، خرج منها بايدن بسرعة البرق دون أن يحسب العواقب، ودون حتى أن يؤمن آلاف المتعاونين مع الولايات المتحدة في السنوات الماضية، فاسحا المجال في ذات الوقت للعديد من الدول للعمل مع طالبان، منها الصين وروسيا وغيرها، وهي الدول التي تعتبر من أعداء أو منافسي الولايات المتحدة في آخر السنوات. وبعيدا عن موعد الخروج والسرعة، فإن أكثر ما لفت الأنظار بانسحاب قواته من أفغانستان الفوضوية وحالة التخبط التي عاشتها وكأنها تخرج مهزومة لا منسحبة، وهو الأمر الذي قالته طالبان نفسها بوصفها الواقع بأنه انتصار لها. خرج بايدن ليقول أنه الرئيس الذي نجح بإنهاء أطول حرب في تاريخ واشنطن، وليقول أنه يريد الأفغان أن يقرروا مصيرهم بأيديهم وهو حقهم. لكنه في الواقع أعاد إشعال فتيل نار ساكنة في آسيا. فانسحاب القوات الأمريكية حتما سيتبعه حروب وصراعات أكبر، وهو ما ظهر سريعا بالتفجيرات التي استهدفت عدة نقاط بالعاصمة الأفغانية كابول، والتي تبنى أغلبها تنظيم داعش المتطرف، وأعاد لخبطة أوراق الأفغان من جديد. ومن وعوده التي أطلقها من جديد كانت إعادة القوة لحلف شمال الأطلس الناتو. ولكن حتى بتلك النقطة لم يفهم العالم ماذا تريد واشنطن منه،
فبدلا من العودة لطاولة الناتو، اتجه بايدن لعقد تحالف جديد استثنى فيه حلفاء الأمس وهم الأوروبيين. فعقد مع كل من أستراليا وبريطانيا تحالف عسكري ثلاثي تحت اسم أوكوس. قالت واشنطن حينها أن التحالف يهدف لمراقبة تطلعات الصين الإقليمية، لكن ذلك لم يقنع الأوروبيين أبدا، وأشعل أزمة يمكن القول أنها الأولى في عهد بايدن، إذ اتضح أن الاتفاقية ضمت في طياتها صفقة عملاقة تنص على تزويد واشنطن لاستراليا بالمعرفة اللازمة لبناء أسطول من الغواصات التي تعمل بالطاقة النووية. وهنا قد تعتقد أنها صفقة طبيعية من بين مئات الصفقات التي تعقدها واشنطن سنويا، لكن أمرا ما صاحب تلك الصفقة، فقد نتج عنها إلغاء صفقة أسلحة ضخمة تصل قيمتها إلى 90 مليار دولار كانت قد وقعت بين أستراليا وفرنسا، وذلك لتزويد الأولى بغواصات تعمل بالطاقة التقليدية من باريس، الأمر الذي أغضب الأخيرة ووجدت فيه مزاحمة على سوق الأسلحة العالمية، وهذه المرة بشكل تعسفي للغاية من قبل واشنطن، بالإضافة لتدشين تحالف بعيد عن الناتو ويهتم لآسيا بشكل رئيس. نتج عن ذلك التحالف أزمة دبلوماسية بين باريس وواشنطن، إذ دعا الرئيس الفرنسي حينها إيمانويل ماكرون الأوروبيين إلى تقليص اعتمادهم على أسلحة الولايات المتحدة، في إعلان وصف بالتراجع عن تحالف طويل بين أمريكا وأوروبا، وفي ذات الوقت انهيار لثقة دامت حربين عالميتين والعديد من الأزمات. عثرات رسمت خط سياسة واشنطن وسط تخوف من بقية الحلفاء في الشرق والغرب من أي تغير في الموقف، ولعل العلاقة مع الصين وإيران خير مثال. فتحالف أوكوس حمل قلق بالغ من قبل بكين، الذي اعتبرته تحديا لها في ظل سياسة متصاعدة ضدها من واشنطن تركها خلفه دونالد ترامب، ومحاولات كبرى من قبل جو بايدن لدعم أكبر حلفائه الآسيويين وهم كوريا الجنوبية واليابان، اللذان وعلى ما يبدو أنهم كانوا الأكثر فرحا بوصول بايدن للحكم. لكن كل ذلك تبدد، فلم يظهر بايدن أي عداء للصين، كما أوضح أنه يسعى للدبلوماسية مع الصين على عكس سلفه ترامب، وأكد أنه يريد تحويل العلاقة مع الصين تحديدا من علاقة مواجهة مباشرة إلى علاقة تنافسية. لكن على ما يبدو أن بايدن منح الفرصة للصين للتحرك والتعبير، فخلال قمة يناير من العام 2022 تحول اللقاء بين الطرفين إلى سجال كبير، وبدلا من النقاشات كان الجدال يدور حول رمي الاتهامات فيما بينهم، ومن الصين إلى إيران، حيث ورثت الإدارة الأمريكية الجديدة معضلة كبرى فيما يخص الملف النووي الإيراني، الذي انسحب دونالد ترامب من المفاوضات حوله مشددا على العقوبات الاقتصادية على إيران. لكن بايدن وعد بشكل مباشر بالعودة للاتفاق من جديد والجلوس على طاولة المفاوضات مع طهران مرة أخرى، لكن المفاوضات تسير بصعوبة وبطء في فيينا بين إيران من جهة وممثلي الدول الكبرى من جهة أخرى، إذ ترفض إيران الحديث مباشرة مع الولايات المتحدة، كما وتقول إدارة بايدن أن إيران لم تقدم أي شيء بناء، وتحذر من أن الوقت ليس مفتوحا بلا نهاية. لكن بايدن يعيد ويشدد على أن الدبلوماسية هي الخيار الأول رغم الضغوط التي يتعرض لها من إسرائيل، الحليف الأقرب للولايات المتحدة في الشرق الأوسط، والتي تشعر بالقلق من البرنامج النووي الإيراني، وهي ترفض في الوقت نفسه فكرة عودة أمريكا إلى الاتفاق النووي ورفع العقوبات عن إيران. وفي خضم الحديث عن إيران لابد أن نذكر السياسة الأمريكية في الشرق الأوسط وخصوصا دول الخليج العربي، فاليوم باتت دول الخليج أكثر حذرا من واشنطن عن السابق، وعلى رأسهم الإمارات والسعودية، الدول التي عقدت عشرات الاتفاقيات والصفقات خلال حكم دونالد ترامب. وظهرت نتيجة تلك العلاقات بين الطرفين على تحجيم دور إيران بالمنطقة بشكل كبير، والتصدي لميليشيات الحوثي التي تحتل اليمن منذ سنوات. أما اليوم
فيترك بايدن حلفائه القدامى يواجهون أعداءهم لوحدهم، حيث أوقف مع إدارته العديد من صفقات السلاح لدول الخليج، كما ابتعد كل البعد عن التصدي لميليشيات الحوثي، وحتى أن تقارير أمريكية أشارت إلى نية إدارته رفع الميليشيا من قائمة الإرهاب في تصرف جديد لابتعاده عن دول الخليج التي تواجه هجمات الحوثي اليوم لوحدها، وفي ذات الوقت تحارب باليمن ضمن التحالف العربي، وهو الأمر الذي لن تنساه دول الخليج ولن يمر مرور الكرام في علاقتها مع واشنطن. فمع أواخر العام الأول بحكمه للولايات المتحدة تغير المشهد كثيرا في العالم، وبات الجميع على أعتاب حرب عالمية. وهنا دعنا نتوقف دقيقة. حرب عالمية، نعم، هذا ما عبرت عنه الإدارة الأمريكية وصدرته للعالم بشكل كبير. وبدأت تلك الحكاية في أكتوبر من العام 2021، إذ قالت التقارير الأمريكية حينها أن رجل المخابرات السوفيتي الأسبق فلاديمير بوتين قد وضع آخر لمساته العسكرية مع مجموعته لغزو أوكرانيا برياً، وأن العالم كله سيقف مع أوكرانيا لا محال. تصعيد جاء من موسكو بعدما لمح بايدن لقبول أوكرانيا ضمن حلف الناتو، وهي الدولة السوفيتية السابقة والقابعة على حدود الدب الروسي تماماً. فهل كان فخ؟ يمكن ذلك، أم أنها سياسة جديدة تتبعها واشنطن؟ في الواقع هي أقرب لسياسة مكتملة اتخذتها أمريكا في ملف أوكرانيا. فقبل أي تحرك روسي نحو الحدود كانت التقارير الأمريكية تقول أن الغزو قادم، وأن بوتين يريد احتلال أوكرانيا بالكامل. في ذات الوقت سلطت وسائل إعلامية أمريكية عدة الضوء على خطط عسكرية جديدة وقديمة لروسيا تهدف لاحتلال أوكرانيا أو حتى أوروبا كلها. كما سارعت واشنطن لترتيب أوراق الاصطفاف في العالم، فذهبت لتجد بديلا للغاز الروسي لأوروبا، وأعادت حواراتها العميقة مع دول القارة العجوز. وقبل الغزو كان الخبر الأكثر تكراراً يتحدث عن صور الأقمار الصناعية التي ترصد حشود روسيا العسكرية على حدود أوكرانيا، الصور التي تكررت بشكل يومي وباتت محط أنظار العالم كله، والتي بدورها شكك فيها البعض، وقالت روسيا عدة مرات أنها مفبركة، حتى خرج تصريح رسمي من الناتو في فبراير من العام 2022 قال أن صور الأقمار الصناعية لا تكذب، مؤكدا أن روسيا تحشد جيشها على الحدود بالتأكيد. كل ذلك لم يثير غضب روسيا التي من المؤكد أنها كانت تريد فرصة ذهبية للاجتياح، لكنها أوقعت الأمريكان في كذبة كبرى، فقد حددوا مرات عدة موعد الغزو، وفي كل مرة كان بوتين يخالفه تماما، حتى دفع بجيشه نحو أوكرانيا في فبراير ذاته، وذلك بحجة الدفاع عن شعوب جمهوريتين كان قد اعترف باستقلالهم عن أوكرانيا، مشعلا فتيل حرب جديدة في أوروبا لم تعشها القارة منذ الحرب العالمية الثانية. مع ذلك لم يكن تصرف بوتين عسكري بقدر ما يحمل من تحد لواشنطن، وإن كان قد وقع بالفخ أو وقع فيه، فإن أمريكا كان لها كل الخاطر في تلك الحرب، إذ دعمت مطالب أوكرانيا بالانضمام إلى الناتو، وقالت مرات عدة أنها لن تتردد في دعمها في حال أقدم بوتين على الغزو، في تصريحات وصفت حينها بأنها الاستعدادات للحرب العالمية الثالثة. على النقيض من ذلك دخل بوتين الحرب ولم تحرك أمريكا جنديا واحدا من جنودها، وقال الجمهوريون والديمقراطيون من قلب الكونغرس أنهم متفقين على عدم إرسال جنود إلى كييف. لم تتوقف سياسة واشنطن عند هذا الحد، فقد استمرت بسياستها الإعلامية فقط، حتى في أحلك اللحظات التي مرت فيها أوكرانيا، ما دفع الرئيس الأوكراني للخروج بتصريح وصف بالمذل بقوله أن الغرب ترك بلاده وحيدة دون معين أو سند لها. كما كرر مرارا أن ما يصل إليهم لا يكفي فعليا لصد الغزو الروسي، فحتى اليوم ترفض واشنطن إرسال أسلحة ثقيلة إلى أوكرانيا، وتكتفي بإرسال الأسلحة المضادة المحمولة على الكتف، والتي بشكل دقيق ستمد بأمد الحرب كثيرا كونها أسلحة دفاعية وليست هجوميا.
سياسة بايدن المتراكمة من وصوله للحكم ظهرت جليا في حرب أوكرانيا الأخيرة، إذ خسر العديد من الحلفاء، وفي ذات الوقت انجر البعض الآخر إليه طمعا بتغيير جديد. ففي الشرق الأوسط باتت السعودية والإمارات بعيدة للغاية عن واشنطن التي استجدتهم لزيادة ضخ النفط وقلب الطاولة على روسيا، في حين ترفض دول الخليج ذلك المقترح وتؤكد أنها تقف على الحياد، وأن نفطها ليس قابل للمساومة على صراعات إقليمية تبعد آلاف الكيلومترات عن حدودهم. ويأتي موقف الرياض وأبو ظبي طبيعيا للغاية في ظل تفاوض الإدارة الأمريكية مع إيران ومحاولتها مد طوق النجاة لها ونسيان كل تدخلاتها، وفي ذات الوقت إبعاد الدول المتضررة منها عن تلك المفاوضات، بالإضافة لتراجع موقفها بشكل كبير حول الحوثي، حيث أوقفت العديد من صفقات السلاح للسعودية تحديدا، والتي تعتبر من أكبر مشتري السلاح الأمريكي في السنوات الأخيرة. وحتى الحلفاء داخل الناتو باتوا أكثر حذرا من أي تغيير، فتجد اليوم تركيا تحاول لعب دور الوسيط بين روسيا وأوكرانيا، وذلك في محاولة لتهدئة الأوضاع بعيدا عن واشنطن. كما ظهر رئيسها رجب طيب أردوغان ليقول أنه لن ينضم للعقوبات على روسيا، موضحا أن بلاده تستورد 33% من غازها من روسيا، وأنه لن يجعل شعبه يعاني من أجل صراعات لا ناقة لهم فيها ولا جمل. تغير عديد في المواقف والتحالفات كانت نتيجة تراجع كبير للإدارة الأمريكية، وهي في الواقع نتيجة طبيعية عن تخليها عن العديد من الحلفاء. فنرى اليوم الشرق الأوسط أكثر تقاربا فيما بينه دون غطاء من واشنطن. وفي أوروبا الوضع متوتر للغاية في ظل حرب لا تزال مجهولة للجميع. يمكن القول أن الإدارة الأمريكية حتى اليوم لا تلعب دبلوماسيا ولا عسكريا، بل اتخذت موقفا إعلاميا ليس أكثر، أجج صراع في أوروبا وجعل العديد من الحلفاء ينفرون عنها لأسباب عدة. ومن بين هذا وذاك يقول المحللون أن الوضع سيبقى على حاله حتى وصول إدارة جديدة للبيت الأبيض، وأن نقاشات السياسيين تدور حول التهدئة، لأن الواقع لن يتغير مع الإدارة الحالية التي من الواضح أنها تريد أن تكون جسر عبور لا أكثر، وأنها لا تمانع بعودة الرعب النووي الإيراني أو حتى تصاعد قوة الصين الاقتصادية، وأيضا احتلال روسيا لدول حولها لأي حجة، لتبقى هي تردد التهديدات والوعود وتقول أن عقوباتها الاقتصادية ستفني روسيا، لكنها وعلى ما يبدو لن تنظر لأمثلة قديمة حاولت لعب نفس اللعبة معها مثل فنزويلا وكوبا وغيرها. فإذا منع تصدير النفط من الأنابيب سيصدر بالسفن، وإذا حرمت روسيا من نظام مالي ستخلق نظاما جديدا لها مع حلفائها. فالعالم تغير كثيرا وتغيرت معه كل الموازين، لكنه حتما لا يزال قائما على ذلك المقياس الذي يقول أن المنتصرون هم أصحاب الأقدام الثقيلة لا محال.